السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا شباب في كل مكان؟ يا رب دايما تكونوا بخير وصحة وسعادة دايما في كل الدنيا. طيب. أم... تابلت. تمام. طيب. التابلت دوت من أحسن الحاجات اللي اتعملت بصراحة، يعني أحسن الحاجات اللي اتعملت لكون شخص شغال ماشي. تمام. وما بيقدرش ان هو يتنقل بالكتب بطريقه كتيره قوي او كده يعني. في كل مكان. فالتابلت ده اختراع جميل جدا، لكن لو الشخص قاعد في البيت او ما وروش حاجه بيعملها غير ان هو بيذاكر كل حاجه، فطبعا لا، الكتاب طبعا. كتاب طبعا. كتاب. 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 ماشي. ولكن انا هقول لك على كام حاجه في التابلت، يعني انا بصراحه بستخدمها ونفع يعني. فادتني. تمام. في برنامج اسمه برنامج اكسودو. تمام. البرنامج ده جميل جدا، جميل جدا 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 جدا. طيب. ليه جميل بقى؟ لان اول حاجه بيوفر عليك او بيسهل عليك حته الكتابه، انت بتعرف تكتب عليه كويس جدا. تمام. يعني بص، عايز بس يعني اوريك السهوله بتاعته. عايز بس اوريك السهوله بتاعته. ده مثلا ده كتاب العربي. تمام. فبص اللي هو يعني ايه، تكتب بقى اي ملاحظات او اي نوت. تمام. مش دي بقى الميزه بقى اللي بس اللي فيه يعني، وهي دي الميزه يعني اللي عشان طالع انا عامل الفيديو ده عشانها. لا، مش دي ميزه الكتابه بس. لكن ميزه الكتابه انه ان انت بتكتب الحاجه او بتكتب النوتس او تكتب الملاحظه في مكان الصفحه اللي انت عاوزها، وبتفضل متسجله. اول ما بتطلع بتفضل متسجله. مش بس كده، انت كمان بتعرف تتنقل من بين كتاب لكتاب. يعني ممكن وانت قاعد بتذاكر ماده تخش على الكيمياء تذاكرها، تخش على الفيزياء تذاكرها، تخش على الرياضه تراجعها، تخش على تمام الجيولوجيا تفهمها، تخش على فالموضوع بيسهل عليك، مش لازم بقى ترجع بره خالص وتخش على الحاجه وتعمل ايه. لا، ده بص، ده في ايه الشرايط من فوق كده، بتدوس على اي شريط. بتدوس على اي شريط بايه بيفتح معاك الايه، الماده بالاسم بتاعها. تمام. بتدوس على اي شريط بيفتح معاك الماده. كمان بيفتح معاك الماده طبعا، هو بس عشان ايه مش مشحون بس يعني. ف بياخد وقت شويه يعني، او تلاقي عشان الرامات بس ايه. تمام. فبيفتح معاك الماده وبتشتغل بقى وبتعمل بقى اللي انت عاوزه، وبيسهل عليك بصراحه ومسهل عليها بحاجات كتير يعني. طبعا هو ما ينفعش، هو مش هقول ان هو بيغني عن الكتاب طبعا، لا، الكتاب مهم برضو جدا، والقلم والورقه والقلم لانك بتعرف تلخص بيها وتخليك تتذكر الموضوع. ولكن هو لا، هو بالنسبه لي بصراحه وفر عليا كتير. وانا بقول لك حاجه زي كده، لو انت معكش مثلا حاجه زي التابلت دوت او ما استلمتوش في المدرسه، فلا جيبه. جيبه، فهو مفيد. تمام. هو مفيد بصراحه. بس لكن لكن في حالات معينه، علشان ما حدش بس يعني ياخد جزء معين من الكلام. في حالات معينه، يعني مثلا في حالات ايه، انا شخص مثلا دلوقتي شغال و بحكم شغلي انا ساعات بتوفر معايا وقت فاضي كتير، فلازم يكون معايا حاجه زي كده اعرف ان انا اذاكر فيها او اراجع منها اللي انا اعرفه. لكن مثلا واحد تاني هو قاعد في البيت مثلا، خلاص هو بيذاكر ومركز في كل ماده بمادتها وكده، وبيذاكر بيروح الدرس وبيرجع البيت يذاكر، بيروح الدرس وبيرجع البيت يذاكر. لا، ذاكر من الكتاب طبعا، من الكتاب طبعا، من الكتاب طبعا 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 طبعا. ولا بص بقى، ولا تليفون حتى، يعني اركن التليفون حتى ده كمان على جنب، ولا تبص فيه اساسا. ف لكن في حاله بقى ان انت بتتنقل وكده والموضوع صعب عليك انك تبقى قاعد في البيت وكده وتذاكر، او ايا كان بقى ظروفك كانت ايه، فلا خلاص. واحد زي ده كده خليه معاك، وهو مش غالي قوي على فكره، يعني مش يعني دوت اصلا، يعني تصوير الفيديو دوت انا جايبه ب 3000 جنيه. تمام. 3000 جنيه يعني هو تابلت. تمام. وفي كل المميزات اللي انت محتاجها كطالب. ف مش غالي للدرجه. تمام. مش غالي اللي هو يعني مش لازم تجيبه بتابلت ب 10000 15000 او تفتكر ان حاجه مثلا دي ارقام اللي موجوده، لا. تمام. فبصراحه هو كويس جدا، وفي الظروف معينه، في ظروف معينه. تمام. ماشي. ماشي. اشوفكم ان شاء الله الفيديو الجاي. كان معاكم محمد، دمتم في رعايه الله، احسن طلاب واجمل ناس في الدنيا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سلام.